آخر أخبار كرة القدم في دقيقة. في نهائي بطولة كأس أفريقيا توج المنتخب السنغالي بالكأس على حساب المنتخب المغربي بعد فوزه بنتيجة 1-0. في الدوري الإسباني سقط برشلونة أمام نادي ريال سوسيداد بنتيجة 2-1، وفاز أتلتيكو مدريد على نادي ديبورتيفو ألافيس بنتيجة 1-0. وفي الدوري الإنجليزي الممتاز سقط أستون فيلا أمام إيفرتون بنتيجة 1-0، وانتهت مباراة نيوكاسل يونايتد أمام وولفرهامبتون بالتعادل بنتيجة 0-0. وفي الدوري الإيطالي فاز AC ميلان على نادي ليتشي بنتيجة 1-0. خبر عاجل: غياب رافينيا عن قائمة برشلونة لمواجهة ريال سوسيداد احترازيا بعد تعرضه لكدمة في الفخذ الأيمن. وحسب عدة مصادر تركية فإن عمر مرموش على رادار غلطة سرايا هذا الشهر، حيث إن الدولي المصري منفتح على الانتقال على سبيل الإعارة فقط، مع اهتمام توتنهام وإستون فيلا بعد تراجعه في ترتيب مانشستر سيتي بسبب وصول أنطوان سيمينيو. وصرح فيليك مدرب نادي برشلونة: من أراد اللعب لبرشلونة فعليه أن يكون ملتزما بنسبة 100% وبقلبه كاملا، فمن يكون معنا الآن أو قد يكون معنا مستقبلا يجب أن يعيش من أجل هذه الألوان، ومن لا يفعل ذلك فأنا لا أريده.